يمكن دق عليك الساعة. جيب اللي هذول حقينها بسرعة. هذا صباحنا. إذا ما عندها اللون أسود وكذي. في شنبر. خلي واحدة. نعم. ضاعت يعني ما تفضل يقدر ينور
اول مره الثاني تجيب 3000 هو يسوي جروب.
هذا سرداب شايع. دائما نحن شايفين الله أنا في حي شكاوى شيء رد المستودع وما هو جاي.
Hadi.